did it! Finally. I think that now we're basically all in quarantine. I'm tired. I think this is a good time for us to learn new things, which is where this video comes in. Let's just start the video. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. في كل الفيديوهات الذي ينزل على اليوتيوب يأتيني سؤالين. أولا، ماذا أستخدم لكي أمنتج فيديوهاتي؟ وثانيا، كيف أمنتج فيديوهاتي أصلا؟ وجوابا عن هذا السؤال، هذا الفيديو عن أساسيات أدوبي بريمير برو. وأساسيات أدوبي بريمير برو سهل جدا، وإذا تعلمتها تقدر أن تنزل فيديوهات مثلي أو حتى أحسن. وبرنامج بريمير برو قوي جدا يستخدمها أحسن المنتجون في العالم. However, just before this video starts, to all you English speaking people, this video is going to be in Arabic because there are just so many great editing tutorials in English, but don't worry, there'll still be the subtitles there so you can still follow along. الذي تحتاج لتتابع هذا الفيديو معي هو كمبيوتر وأكيد أدوبي بريمير برو، ولو ما عندك أدوبي بريمير برو في لينك في الديسكريبشن يعطيك 30 يوما مجانا. And by the way, this isn't sponsored at all. Yeah. طيب، وإذا أتيت بهذا هيا نبدأ. وأكيد أول شيء الذي سوف نعملها هي فتح أدوبي بريمير برو، فاضغط عليها هنا. فتحها بطيء شوية. وعندما يفتح أول شاشة الذي سوف تراه هو هذا، فاذهب هنا وأضغط New Project، فسميه شيء مناسب، ثم اختار الملف حتى تخزنه في جهازك، وأنا سوف اختار ديسك جي، ثم اضغط OK. ثم اختار الفيديوهات الذي سوف تمنتج من الكمبيوتر، أنا سوف اختار هذولا وأضعها هنا. وكل الفيديوهات التي سوف استخدمها لهذا الفيديو سوف إن شاء الله يكون في الديسكريبشن لكي تحملها وتستخدمها أنت أيضا. ثم اسحب مقطع رقم 1 وضعها في التايم لاين هكذا. لقد بدأت القصة. صورت مقطع رقم 1، هذا المقطع في مسجد نبوي، هيا نشاهدها مع بعض. السلام عليكم. But today the masjid is just, that's crazy. طيب، مقطع جميل، ولكن في الرجل الذي ينظف، ولا نريد هذا أن يكون في الفيديو، فكيف نقطع هذا من الفيديو كلها؟ فاضغط C على الكيبورد Why isn't it not cutting? Premiere Pro just crashed. فاسحب السحم الأزرق إلى المكان وانظر فين تريد أن يبدأ الفيديو، ثم اضغط C على الكيبورد ويعطيك هذا، واضغط على المكان ثم يقطع. سهل. بعد ذلك اختار V على الكيبورد أو اضغط هذا لكي تختار المؤشر، واختار الفيديو الذي تريد أن تحذف واضغط Delete على الكيبورد وذهب. وأيضا في مقطع في نهاية الفيديو الذي أريد أن أقطع، فاضغط C على الكيبورد واقطعها، ولكن هذا خطأ، أريد أن أقطع هنا، فماذا أفعل لكي أعيد الذي فعلتها؟ اضغط Ctrl Z وذهب، وأقول لك Ctrl Z أنا أستخدمها آلاف المرات في كل فيديو، هي ممكن أحسن شيء في بريمير برو كلها Ctrl Z. ولكن لو أريد أن أعيد الإعادة أضغط Ctrl Shift Z، والآن رجع مرة ثانية، ولكن Ctrl Z ما أريدها هنا، أريد أن أقطع هنا، ثم اختار V لكي تذهب إلى المؤشر مرة ثانية، اضغط عليها واختار Delete، والحمد لله الفيديو جيد الآن. طيب، الآن أخذنا كيف تبدأ إنتاج الفيديو، كيف تقطع وهي C، كيف تختار المؤشر لكي تضغط على الأشياء وهذا ب V، كيف تعيد أشياء وهذا Ctrl Z، وكيف تعيد الإعادة وهذا Ctrl Shift Z. فأخذنا 5 أشياء. الآن تسحب مقطع رقم، أنا سوف أختار مقطع رقم 3 وأضعها في التايم لاين. طيب، والآن الفيديو جيد، ولكن هي
معوج قليل، فكيف نصلحها؟ أولا اختار الفيديو، ثم اذهب فوق واختار المكان الذي يقول Effects Controls، ثم يعطيك الخيارات التالية، وعندما تراها تظن أنها صعبة ولكن هي سهل جدا، لا تخاف. فسوف اختار الروتيشن وأغيرها قليلا إلى هنا، ولكن عندنا مشكلة مرة ثانية. ترى الأسود هنا، فاذهب إلى المكان الذي يقول Scale واسحب الرقم لكي تكبر الصورة حتى يأمل الشاشة كله. والآن الحمد لله ضبطت. العربية صعب. That actually looks so much better. What? والآن شكلها جميل، فسوف نختار كليب رقم 2 ورقم 4 ونضعها. هذا جميل، ولكن أريد أن أفعل شيء واحد آخر. أنا أريد أن أصنع عنوان، وتقول لي كيف تفعل هذا؟ طيب، هي سهل جدا. اضغط Ctrl T على الكيبورد، T للتايتل، والآن صنعت هذا. ولأغيرها أذهب هنا يقول Text في ال Effects Controls وأضغط على الإشارة هنا، ثم ينزل هذا. فاختار الشكل الذي تريد. أنا أريد Gotham Black، ثم اضغط T واذهب إلى الكلمات، ثم اضغط عليهم واكتب الذي تريد، ثم اضغط V، والV مهم جدا. اضغط V واجعلها في وسط الشاشة هكذا. طيب، وأنا أريدها في نهاية الفيديو، فاضغط V واجعلها في النهاية هكذا. والحمد لله كملنا الفيديو. ولكن كيف أشيلها من Premiere Pro وأجعلها فيديو خاصا لحالها على الكمبيوتر؟ أنا أقول لك الآن. اذهب فوق إلى اليسار واضغط الكلمة الذي يقول File، ثم اضغط Export، ثم Media، ويعطيك هذا على الشاشة. أنا أريدها أن يكون ليوتيوب، فأذهب على Preset يقول Match Source High Bitrate وأضغط عليها وأضغط على YouTube Full HD هنا. بعد ذلك اضغط جنب الكلمة الذي يقول Output Name، اضغط عليها لكي تختار المكان الذي تريدها أن يكون في الكمبيوتر. اجعل لها اسم مناسب، ثم اضغط Save، ثم اضغط Export. 3 2 1. والآن كمل، صنعنا فيديو مع بعض. سوف أذهب هنا لكي أراها. But today the masjid is much like way bigger than it was before. It is now over 35 acres big, which is as big as 17 full-sized football pitches, which is just, that's crazy. الحمد لله كملنا. إذا حبيت هذا الفيديو وتريدني أن أفعل فيديوهات مثلها، قل لي في الكومنتس تحت، وأيضا لا تنسى أن تعطي الفيديو لايك وتشترك في القناة. وهذا نهاية الفيديو، إن شاء الله وجدتها ممتع. السلام عليكم.